وأكرمنا فيه بظلة الاستقرار والأمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده الله ورسوله المبعوث بالهداية والإحسان. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والحساب. أما بعد، أيها الحضور الكرام وأستاذ المجلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي اليوم لنستذكر حدثا عظيما في تاريخ أمتنا الإسلامية، وهو الاستقلال باكستان الذي تحقق في 14 من أغسطس عام 1947. هذا اليوم المجيد ليس مجرد ذكرى، بل هو تجسيد لأحلام وتضحيات أجيال من المسلمين في شبه القارة الهندية، الذين ناضلوا بلا طلل لتحقيق حلمهم بإقامة دولة مستقلة تحمي حقوقهم وتحفظ كرامتهم. لقد قادنا إلى هذا الإنجاز العظيم العلماء البارزون وقائد فظ محمد علي جناح، الذي بفضل حكمته وإيمانه القوي استطاع أن يجمع الأمة حول هدف واحد، وهو تأسيس باكستان. لم يكن الطريق سهلا، بل كان مليئا بالتحديات والمصائب، ولكن كان عزيمتنا شعبنا وعدالة قضيتهم كانت أقوى من كل العقبات. بعد الاستقلال واجهت الدولة الوليدة تحديات كبيرة، بدءا من القضايا الاقتصادية والاجتماعية إلى التعامل مع موجات الهجرة الكبيرة التي صاحبت التقسيم. ورغم كل ذلك استطاعت باكستان أن تتخطى هذه الصعوبات وتواصل مسيرتها نحو البناء والتنمية. أيها الإخوة، إن أهداف الاستقلال كانت ولا تزال تحقيق العدالة والحرية لكل مواطن باكستاني، والسعي نحو مجتمع تسوده المساواة والرخاء. واليوم نحن نستذكر تلك اللحظات التاريخية. يجب علينا أن نجدد عهدنا بالعمل من أفضل لوطننا، وأن نبذل كل جهدنا بالحفاظ على مكتسبات الاستقلال وتعزيز وحدتنا الوطنية. وفي الختام أدعو الله أن يحفظ باكستان وأن يوفقنا جميعا لخدمتها والارتقاء بها إلى أعلى المستويات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.